يا معلم عيب عليك، ده انا هجننها. بجد مش قادر اصدق جنانك. في واحده متخانقه مع جوزها فتقسم البيت نصين. ايوه، لحد ما يعرف غلطه ويجي لحد عندي. بس هو شكله مش في دماغه ومش ناوي يجي. هو ده اللي مجنني، بس انا هفضل وراه الى ان يرجع مستسلم وندمان وراكع. يا سلام، ده ازاي بقى؟ هتشوفي. Guarda che